تاني اشهر جسر باستراليا. وصلت لهون، تعبت كل هالتعب، بدي صور لكم. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم بفيديو جديد. اليوم الفيديو شوي غير عن كل الفيديوهات اللي قبل. اول شيء بدي اتشكر كل انسان اشترك جديد بالشانل تبعي. عن جد اخر فتره انا عم بكون كثير مبسوط، خاصه بالكومنتس باللايكس وبعدد المشتركين اللي عم يشتركوا جديد، وهيدا الشيء بيفرجيني عن جد انه اللي عم بعمله عن جد انتم عم تحبوه. هول القصص اللي رايحين عليها اليوم هن من اشهر المناطق المعقول تروحوا عليها هون باستراليا، كثير معروفين، مشكلتهم انه شوي بعيد. فاليوم رح يكونوا كلهم سوا كومبينيشن بفيديو واحد. قبل ما نبلش ما تنسوا تعطوني اللايك، تشتركوا بالشانل اذا ما كنتوا مشتركين، واللي بيحب يتابعني على السوشيال ميديا انستغرام فيسبوك لينكس بالديسكربشن تحت او هون. وخلينا نبلش. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله خير. بنقرب نحن؟ لا it's good. انا حوقف هون. ولا ready? wait. ready? oh man wait. يلا no it's alright. Have a good day. Ready? ready. 1 2 3. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. اجمالا فادي بيتلقى بريبكا هي وعم تاكل. اليوم هلا دوره ياكل. شو عم تاكل فادي؟ اليوم لقطتك انت عم تاكل. زعتر هون باستراليا بسموها اوريجانو، بيمحنوا. اول محطة لنا هي السيكليف بريدج. هيدا السيكليف بريدج من اشهر النقط المعقول تسمعوا فيها باستراليا. جسر، هو جسر يعني جسر، بتطلعوا على جسر وبتنزلوا، ما فيها شيء، مش هيك؟ ايه لا، هيدا منه جسر عادي. هيدا الجسر هو من اطول الجسورة بالعالم، طوله 660 متر. فكرته كتير بسيطة. من زمان كان في سيارات بدها تقطع من جبل لجبل، وهيدا الجبل اللي شايفينه وراي كان كتير عم يتشقق. فاجت الدولة بدها تكسر مثل تانل بقلبه للجبل، تعمل تونيل لحتى العالم تفوت من قلبه وتقطع من ميلة لميلة. فلأنه الدولة الأسترالية كتير بتهتم بالطبيعة، ما قبلوا انه يحفروا بقلب الجبل، فضلوا انه يعملوا هيدا الجسر ويكلفهم ملايين الدولارات يلي نحن ماشيين عليه. هيدا اللي عم تشوفوه، عرفتوا كيف؟ على انه يحفروا بقلب الجبل. ونحن رح نطلع هلا نوقف على الجبل لفوق، وجرب انا افرجيكم هالفيو الحلو عن جد. وهيدا الجسر قد ايه بياخد العقل وقد ايه خارج تصوير. طريق سرية ممنوع حدا يفوت عليها. نحن فتنا هلا لانه بدي صور لكم، ما في، مش رح تزبط. وصلت لهون، تعبت كل هالتعب، بدي صور لكم. هيدا السيكليف بريدج يلي شفتوه وراي، وصلنا له من هون من فوق. لايكوا شو حلو.
the only thing I've always wanted to do. So hard to خلصنا من هيدا السي كليف بريدج. هيدا الجسر اللي بتشوفوه هو هيدا الجسر تقريبا بنعد تاني اشهر جسر باستراليا. شو هو اشهر جسر باستراليا؟ هاربر بريدج، مزبوط. هاربر بريدج ما في اشهر منه يعني. هاربر بريدج واوبرا هاوس، هيدا تاني اشهر بريدج باستراليا. كلف هيدا البريدج 52 مليون دولار استرالي. 52 مليون، 52 مليون دولار استرالي. اخذ سنه تنعمل، بس سنه بسنه عملوا جسر طوله 660 متر على البحر. يعني مش انه مطرح مثلا على البحر، مش انه مطرح هين. هاربر بريدج ما في مطرح لحتى تتصوروا عليه. يعني هاربر بريدج ما فيكم يعني وين بدكم توقفوا على الهاربر بريدج تتصوروا، او بدكم توقفوا صوب الاوبرا هاوس رح يبين كتير بعيد، واذا بدكم توقفوا على الهاربر بريدج تتصوروا ما رح يبين الهاربر بريدج. فهيدا الجسر هون كتير حلو لانه على البحر تحت وفي عندكم تلة، بتوقفوا على التلة ببين كل شيء. هلا مهم خلصنا من سي كليف بريدج، وهلا رح ننطلق لنروح على كياما بلو هول. وصلنا على المطرح الثاني. هلا المطرح الثاني هو كياما بلو هول، كمان اشهر من ان يعرف. وصلنا رح فرجيكم هون الارما، شفتوا بلو هول. نحن بكياما. اوكي، تقريبا هيدي المنطقة بعيدة 2.5 3 ساعات بالسيارة عن السيتي. كمان في شي 3-4 امبولانسات، صليب احمر او شي، هيا حدا واقع. طيب خليني افسر لكم هلا شوي شو عم بيصير. اذا بتلاحظوا هون معي، هون في مثل اوض بقلبها جوا. هيدي الاوضه هون بتكون مليانه شويه هواء، وبتفوت المي على قلبها، بتحبس المي جوا، بضل في هواء. يعني بتفوت المي من هون مثل ما شايفين، بضل في هواء هون. طب شو بيصير؟ بس يصير في هواء والمي بدها ترجع تطلع لبرا صوب البحر، تطلع المي صوب البحر والهواء بيطلع وبيدفش المي معها لفوق. مشان هيك بتشوفوا هيدي المي عم تفقع هيك بهيدا الشكل. They actually want to die. Yeah, I've watched them jump in as it blows up. They jump into it as it blows up. Yeah, well, I'll watch them. Seriously. And then what happens? They blow up They and swim out. So you can see how it goes out. Yeah. They swim out to the ocean and then come back around to the side. طيب هيدا هون اللي فرجيتكم عليه قبل شوي. من هون المي بتفوت بقلب الصخور لحتى تفوت لجوا وتفقع على المي يعني بالعالي. هيك بالمبدأ بنكون نحن خلصنا السي كليف بريدج، بنكون خلصنا الكياما بلو هول. الشباب الطيبة جوعانين اخر النهار. ريبيكا مش جديد، فخلينا نصور البقايا. طيب فمثل ما شايفين نحن خلصنا من البلو هول تبع كياما وجينا
اذا بتنزلوا بالنزله دغري بيطلع بوشكم مطعم اسمه فريش تشيبس، ما تروح عليه. يعني فريش فيش، ما حدا يجي عليه عن بس جد. تفرجيكم عرب يعني ما بيقطع ولا بشي ابدا. الشوكة هالشوكه اذا ما بعرف اسمها شوكة اصلا، هالكردونة بتاكل فيها بالكردونه لازم تاكلوا السمكه والتشيبس بس وكل شيء. طيب عن جد طيب. طيب اذا بتاكلوا بايدكم بتلاقي هون. بتجربوا. ايه anyway هيك كان نهارنا اليوم. فرجيتكم على السيكليف بريدج، فرجيتكم على كاياما بلو هول. اذا حبيتوا الفيديو ما تنسوا تعطوني اللايك، تشتركوا بالشانل اذا ما كنتوا مشتركين، واللي بحب يتابعني على السوشيال ميديا انستغرام فيسبوك، لينكس بالدسكربشن تحت. بشوفكم بفيديو جديد منطقة جديد. سلام. With